وبديت كنشوف الضباب، خصوصا منين حطوا لينا مع الدخلة 7 د الوراق ديال ال physique، بحال الا عندنا الدكتوراه في النووي. صافي بديت كنحاول نقرا داكشي، والو ما فهمت والو. داكشي كاع اللي قريت مشى مع الواد وانا بقيت مع الجواد. بدا دماغي كيخربق، وبدات ديك الكتابة كتبان لي كتطلع وكتهبط، وبديت كنقول مع راسي واش كاع القراية والمجهود والصهير كلشي مشى؟ واش انا سكينة اللي كنطير ال physique وال maths ومعوله على ال mention غادي نتبهدل هكذا؟ لا لا، هادشي ماشي معقول. ايوا صافي، حاولت وحاولت والو، دماغي وقف وعينيا ضببوا ويدي كيرجفوا وما قادينش يشدوا ستيلو، وبديت كنحس بالبرد والريح والعجاج بحالي لا راني في شي غابه مسكونة، وبدا شي صوت كيصوت.